أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الحمد لله على نعمه وفضله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمرنا بطاعة أمره ونهيه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، عبد الله حقًا في سره وجهره، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي سبيل النجاة في الدنيا والآخرة. الصداقة تملأ حياة الإنسان بالمودة والأنس، وتغمره بالسعادة والسرور، وهي ضرب من الأخوة الإيمانية في أبهى صورها. ومبدأ الأخوة الإيمانية مطلب شرعي وغاية نبيلة اعتنى الإسلام بها. وفي الحديث: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. خلد القرآن أجل صحبة مع أعظم رسول في موقف سطره التاريخ، إذ يقول لصاحبه: لا تحزن إن الله معنا. نال الصديق أبو بكر رضي الله عنه هذه المنقبة الظاهرة والصحبة الغالية
بالبذل والتضحية والحب الصادق، حتى قال عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت، وقال أبو بكر: صدق، وواساني بنفسه وماله، فهل أنتم تاركوا لصاحبي مرتين فما أوذي بعدها. ومن تأثير الصحبة على المصاحب ما نال الصحابة الكرام رضوان الله عليهم من شرف الصحبة لنبيهم صلى الله عليه وسلم، حتى إنهم لم يسبقوا بهذه المزية من أحد بعدهم. وفي صحيح البخاري عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقولون: فيكم من صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيقولون: نعم، فيفتح لهم. ثم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقال هل فيكم من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فيقولون: نعم، فيفتح لهم. ثم يأتي على الناس زمان فيغزو فئام من الناس فيقال: هل فيكم من صاحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فيقولون: نعم، فيفتح لهم. والمسلم بحاجة إلى الصديق في كل حال، من شدة أو رخاء، فعند الشدة تلتمس منه المعونة، وعند الرخاء تكتسب منه المؤانسة. والمؤمن قوي بإخوانه، كثير بهم، قليل بنفسه، فالمصباح مع المصباح أكثر إنارة للطريق. ثم إن المصباح الواحد مهما كان قوي الإضاءة فقد تضعف إنارته في أي لحظة، فلا يسلم المرء من الغفلة فيحتاج إلى من ينبهه، ومن النقص فيحتاج إلى من يكمله. والعاقل ينتقي الصاحب الوافر العقل المتشبع بالحكمة، فما كل صاحب يشد به الظهر. أما الصداقة الجوفاء والصداقة المبنية على المصالح الشخصية والمنافع الذاتية التي يظهر زيفها فتنهار دعائمها عند أول طارئ يطرأ، لأنها لم تبنى على أساس راسخ ومحبة صادقة. ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يستعيذ من صاحب السوء فيقول: اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء، ومن ليلة السوء، ومن ساعة السوء، ومن صاحب السوء. نعم، قد يعيش الإنسان في أوضاع صعبة ووحشة من حاله، فيجد سلوته في صديقه المنصف في صداقته، صادق الوعد في معاملته. يشعر الصديق مع صديقه بشعور العزة، فالنظير يهش بنظيره ويعتضد به، فإذا ذهب النظير بقي فردا في عزلة ووحشة وغربة. قال الإمام أحمد بن حنبل: إذا مات أصدقاء الرجل ذل. ولعمري إن لقاء الأصدقاء مسلاة للهم ومذهبة للأحزان. يقول الكفار يوم القيامة فيما ذكره القرآن عنهم: فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. وذلك لعلمهم أن الصديق هو من يتوجع لأجلك، وهو من يواسيك ويقف بجانبك عند شدتك. جعل الله الأرواح جنودا مجندة، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها اختلف، وما تناكر منها اختلف. وفي هذا إشارة إلى التشاكل في الطباع من خير وشر، وكل يحن إلى نظيره. نعمة الألفة بين القلوب لا تقدر بثمن، فمن وجد له أخا مرضي الخصال فليتمسك به، فإن أعجز الناس من فرط في طلب الأصدقاء الأوفياء، وأعجز منه من ضيع من ظفر به منهم. لن يعدم الصاحب من صاحبه التقي خيرا،
يحصل منه علما، يذكره إن نسي، يعينه إن تذكر، يثبت بثباته، يصبر معه على مكاره الطريق، ويتواصى معه بالحق. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وإن أردت النفع في يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون فعليك بإخوة الصدق. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. أما الآخر فيقول يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. إذا عاشرت صحبة فأبق لهم المودة والاحترام وتغاضى عن هفواتهم واصبر عليهم صبرا جميلا، فحتى صحبة الصالحين بحاجة إلى الصبر. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم، وإياك أن تحملهم على سوء الظن، فإن سلامة الصدر لا يعدلها شيء، ولا تقابل تقصيرهم وفتورهم نحوك بتفسيرات تبني عليها محامل لا تحمد عقباها. وفي الحديث إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. قد يظهر لك من أمر صديقك ما لا يلائم صلة الصداقة، فلو أخذت تهجر من إخوانك كل من صدرت منه هفوة لم تلبث أن تفقدهم جميعا، ولا يبقى لك على ظهر الأرض صديق غير نفسك التي بين جنبيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بطاعته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، غمرنا بواسع فضله ورحمته. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، عبر الحياة بجميل سيرته صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله. ثمة نوع من الصداقات أفرزته التقنية الحديثة والحضارة المعاصرة، صداقات افتراضية عبر قنوات ووسائل التواصل الاجتماعي، وهذا مجال يتوافر فيه الخداع والاستغلال والوقوع في السلوكيات الخاطئة والتوجيهات الخطيرة التي تؤثر على الأمن الفكري والنسيج الاجتماعي. ويزداد الأمر خطورة إن تكونت صداقات بين ذكر وأنثى، إذ هو من قبيل اتخاذ الأخدان المنهي عنه في القرآن. فالمحبة والصداقة إما أن تكون للمنفعة، وإما أن تكون للذة، وإما أن تكون للفضيلة. فأما ما كان منها للمنفعة أو اللذة فليس بمعدود من خصال الشرف، وكما قيل من ودك لأمر ولى عند انقضائه. وأما ما كان للفضيلة فهو الصداقة الحقة، وهذه الصداقة تشبه سائر الفضائل في رسوخها في النفس وإيتائها ثمرا طيبا في كل حين، وهي التي توجد من الجبان شجاعة ومن النخل سخاء. فالجبان قد تدفعه قوة الصداقة إلى أن يخوض في خطر ليحمي صديقه من نكبة، والبخيل قد تدفعه قوة الصداقة إلى أن يبذل جانبا من ماله لإنقاذ صديقه. فالصداقة المتينة لا تحل في نفس إلا هذبت أخلاقها الذميمة. قال الله تعالى: وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. هذا وصلوا عباد الله على رسول الهدى. فقد أمركم الله
كتابه فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الآل والصحب الكرام وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفحشاء نقمتك وجميع سخطك. اللهم اغفر لإمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى. اللهم وفقه وولي عهده لكل خير يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم